قناة الوطن المغربية السلفية، على خطى السلف سائرون. سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله على ما من به من استمرار هذه المجالس، وعلى بركة الله نبدأ في استعراض هذه الرسالة التي مرت معنا وقرأنا فيها جملة من الوصايا والأصول. فكان الأصل الأول يتعلق بأمر العقيدة، وأن تكون عقيدة الناس عقيدة واحدة، يؤمنوا بربهم ولا يشركوا به شيئا، وهي وحدة العقيدة. والأمر الآخر في وحدة الجماعة، وأن يكون جماعة واحدة. والأمر الثاني قيادة في ولي أمرهم. وإلى درس اليوم الأخوة اللي هناك أي لغة؟ ها؟ لا، هذا إيطاليين. اتفقنا نحن أن يكون هناك عندما يكون تصادف. أخبرناهم قبل أن يكونوا هناك. نعم، استنفذ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: الأصل الرابع بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء، وبيان من تشبه بهم وليس منهم. وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة من قوله تعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، إلى قوله قبل ذكر إبراهيم عليه السلام: يا بني إسرائيل، الآية. ويزيده وضوحا ما صرحت به السنة في هذا الكلام الكثير البين الواضح للعامي البليد. ثم صار هذا أغرب الأشياء، وصار العلم والفقه هو البدع والضلالات، وخيار ما عندهم لبس الحق بالباطل. وصار العلم الذي فرضه الله تعالى على الخلق ومدحه لا يتفوه به إلا زنديق أو مجنون. وصار من أنكره وعاداه وصنف في التحذير منه والنهي عنه هو الفقيه العالم. الأصل الرابع بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء. إذن الرجوع لمعرفة فقه النصوص يكون ذلك في بيان أهل العلم الكتاب والسنة، وبيان ذلك في معانيها. هؤلاء هم أهل العلم، وهم أهل الفقه، والفقه هو الفهم. إذا فقه فهم النصوص وتعلمها، عمل بها، دعا إليها، وهكذا.
وهنا في بيان إلى من يرجع الناس. إذا كان مرجعهم واحد لم يفترق، إذا كانت عقيدتهم واحدة لا يفترق، إذا كانت جماعتهم واحدة لا يفترق، إذا كانت قيادتهم واحدة لا يفترقون، إذا كان مرجعهم واحد لا يفترقون. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي. فمن أراد الهدى في غير الكتاب والسنة ضل إذن ولم يكن من المهتدين. فلا هداية إلا في كتاب الله، هذا هدى، والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجس أليم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. كذلك السنة، مثل ما بعثني الله به من الهدى والنور. السنة هدى. فمن أراد أن يدل الناس على ما فيه النجاة فليدلهم على الكتاب والسنة. الكتاب والسنة لا بد من فهم لها، وهذا لا يكون إلا عن طريق من شهدوا ذلك، والذين هم كانوا شاهدين لذلك هم الصحابة، فسمعوا القرآن غضا طريا، سمعوا السنة من في رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن أراد أن يفهم الكتاب والسنة بغير ما فهمه صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا شك أن هذا طريق خاطئ. ولذلك ألزم الناس بالكتاب والسنة بقوله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. ومن هم أهل الإيمان في عهد النبي صلى الله عليه وسلم؟ هم الصحابة. ولذلك الإمام الشافعي رحمه الله لما سئل عن إجماع الصحابة، إجماع كإجماع، ما الدليل عليه؟ استشهد بهذه الآية بعد أن أمهل السائل مدة واستعرض الكتاب، فاستدله بهذا: ومن يشاقق الرسول، هذه السنة، من بعد ما تبين له الهدى، والهدى هو القرآن، ويتبع غير سبيل المؤمنين. ولذلك تجدون كثيرا من علماء الإسلام الكبار يقولون لابد من الكتاب والسنة على فهم الصحابة رضي الله عنهم، على فهم سلف الأمة. إذن هذا منهج أهل العلم، وتجدهم دائما لا يربطون الناس بذواتهم أو بأنفسهم، لما يربطون الناس بالنصوص، فهم يدلون الناس على النصوص ليستقيموا عليها. هؤلاء هم العلماء، هذا وصف العلماء. العلماء ليس مشترط أن يكون فلان ابن فلان الفلاني، بمعنى أن العلم ليس إرث، العلم ليس إرث، وليس العلم محكور على بلد أبدا. ولذلك انظروا كتب السنة، هذا بخاري وهذا سجستياني، وهم من أقصى بلاد الدنيا، ولكن لما أن
استقاموا على الكتاب والسنة وعلموا الناس الكتاب والسنة. هكذا العلم. من هم العلماء؟ هل العلماء لابد أن يكون لهم اسم معين، لباس معين، بلد معين، شهادة معينة؟ قبيلة معينة؟ أسرة معينة؟ أبدا. العلماء هم الذين تعلموا الكتاب والسنة على أيدي أهل العلم، تعلموها، عملوا بها، دعوا إليها. هؤلاء هم العلماء. العلماء هم الذين يعلمون التوحيد ويحذرون من الشرك. العلماء هم الذين يعلمون الاتباع ويحذرون من الابتداع. العلماء هم الذين يفقهون الناس ما جهلوا من دينهم. العلماء هم الذين يجمعون الناس على الحق والهدى ويحذرون من الافتراق والاختلاف. العلماء هم خير لأهل الأرض، كما أن نجوم السماء زينة في السماء فالعلماء زينة في الأرض، وكما أن النجوم في السماء يهتدي بها الساري في ظلمة الليل كذلك العلماء في الأرض يهتدي بهم من أتى في ظلمة الفتن والشهوات والشبهات. وكما أن النجوم في السماء شهب على المعتدين فكذلك علماء الإسلام والدين هم شهب محرقة بكل من يعتدي على دين الله وعلى ما أمر الله به. العلماء هم خير لأهل الأرض. العلماء هم نصحة للناس. العلماء هم الذين يبينون للناس دين الله ويعلمونهم أحكام الله والشريعة والدين. هذا هو دين الله. هؤلاء هم العلماء. ولذلك ربما يتشبه بالعلماء من ليسوا بأهل العلم، فكن على حذر. فالعلم قال الله، قال رسوله، قال الصحابة هم أولي العرفان. العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان. قال فلان، أقول لك قال الله قال رسول الله، تقول قال فلان. إذن هنا الميزان، وهذا معلوم حتى في عهد الصحابة يعرفون المرجع إلى الكتاب والسنة. ولذلك ابن عباس لما ذكرت له مسألة العمرة والتمتع والإفراد وذكر له ما قال أبو بكر وعمر، قال أقول لكم قال رسول الله وتقولون قال أبو بكر قال عمر، أخشى أن تنزل عليكم حجارة من السماء. وهذا مشهور وثابت عن ابن عباس في من أراد أن يأتي بقول الشيخين أمام قول رسول الله. ومن الشيخين في منزلتهم في الإسلام؟ لهم السبق والقدح المعلى. ولكن هكذا الميزان، النصوص مقدمة على غيرها قائلا من قال. فكيف بمن يأتي ببعض أقوال الفقهاء والنص قد وضح من أدلة الكتاب والسنة. وذكرنا لكم في الدرس الماضي ما يتعلق بما يحصل من الخلاف بين الفقهاء أو بين أهل العلم وما وقع فيه بعضهم، وأن المرجع في ذلك إلى الأدب والاحترام. وذكرنا لكم رسالة جميلة في تقدير أهل العلم وما يقعون فيه، وهي رفع الملام عن الأئمة الأعلام لأحمد بن عبد الحليم الحراني المشهور بابن تيمية. ولذلك أهل العلم هم دلالة الناس، فمما يعين على الاجتماع وحدة المرجعية. إذن هذا الأصل نستطيع أن نجعله تحت اسم وحدة المرجع، أي نرجع إلى الكتاب والسنة.
تريدني أنا وأنت لا نفترق، لابد أن تكون عقيدتنا واحدة وجماعتنا واحدة وقيادتنا واحدة ومرجعنا واحد. فإذا كان مرجعنا واحد، الكتاب والسنة على ما كان عليه السلف الصالح وما يدل به علماءنا المعاصرين الموجودين في العالم، فهذا يدل على هذه الأشياء. ولذلك أنبه أن الإنسان ينبغي له أن يحترم أهل العلم، وما يقع من بعض أهل العلم من أخطاء، فأهل العلم هم وأهل العلم يبين بعضهم لبعض وينصح بعضهم لبعض. وليس عليك يا طالب العلم إلا أن تتأدب ولا تستعجل. عليك أن تعمل وتدعو وتستفيد، وليس هناك أحد معصوم. الخطأ وارد والاختلاف وارد، ولكن الفرقة محرمة. وهذا مما لا يزال في دائرة السنة. وأما أهل البدع المخالفين في عقيدتهم وعبادتهم ومعاملتهم وغير ذلك من الأمور التي انحرفوا فيها، هذا معروف في تاريخ الإسلام كيف كان لعلماء السنة موقف من أهل الأهواء والبدع والفرق المنحرفة. فكن أيضا في المقابل على حذر من هذه الأشياء، علك أن توفق لخير فتغنم، ولعلك أن تسلم من شر فتنصرف عنه. إذن هذا الأصل يتعلق في شأن أهل العلم. وأهل العلم يجمعون، أهل العلم يعلمون، فبالحق يعرفون وإليه يدعون وبه يعملون وعنه يدافعون، وغيرهم به لا يعمل وإليه لا يدعو، بل به لا يعرف وعنه لا يدافع. ففرق بين الدعوة والحقيقة، وفرق بين الامتثال والاقتيات. فهناك من يقتات بالعلم، وهناك من يخدم طلبة العلم، هناك من يعلم العلم، وهناك من يصطاد الناس بالعلم. إذن هذا العلم إما أن يكون حجة لك أو أن يكون حجة عليك. العلم فضله عظيم وشأنه عظيم، ومعلم الناس الخير لهم عند الله منزلة عالية. بل إن الحوت في البحر والنمل في الجحر لتصلي على معلم الناس الخير. وطلب العلم شرف، سعيك إليه شرف، جلوسك فيه شرف، استماعك لأهله شرف. كل هذا أنت تتشرف به لأنه خير، وما ذلك إلا لقربه من الشرف الأكبر وهو الكتاب والسنة. وما نال الشرف إلا بهذا التشريف. فبقدر ما يكون الإنسان متمسك بالكتاب والسنة له الرفعة، وبقدر ما يترك السنة بقدر ما يكون مخذول، حمانا الله وإياكم من الخذلان. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: والذلة والصغار على من ترك أمري. مفهوم المخالفة لهذا الحديث أي والعز والتمكين لمن وافق أمري. فموافقتك لما أتى في الكتاب والسنة هي خير لك، واحذر من أن تخالف ذلك. وهناك مغريات كثيرة وفتن كثيرة وشهوات الناس لا حد لها، فدع منك شهوات الناس ورغبات الناس، وانظر إلى ما أراد الله ولما يرضي الله. فمن أرضى الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى الناس عنه، ومن أرضى الناس بسخط الله سخط الله عليه
وأسخط الناس عليه، لأن من أهل العلم من هو موصوف بالعلم ولكن يضاف له عبارة أخرى وهي ما يسمى بعلماء علماء السوء. وهذا معلوم أن هناك علماء سوء، فعلماء السوء علموا الحق ودعوا إلى غيره. انتبه أيضا من هذا. ودنيا الناس اليوم مليئة بكثير من المتكلمين، وعندما أقول المتكلمين أقصد به من يجيد الكلام ولا يجيد العلم. ونحن في عصر انتقال المعلومة فيه أصبح مختلف عن العصور القديمة، بل لو أنه كان في من كان قبلنا أن يقول أن فلان يتكلم في المكان الفلاني ويسمعه من في الدنيا لاستغربنا هذا. ولكن في عصر أنت تتكلم هنا ويسمعك من في أقصى المشرق ومن في أقصى المغرب. وهذا إن دل فإنما يدل على مصداق حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وهي قوله: إن الرجل لا يتكلم بالكلمة فتبلغ الآفاق. وكان قديما يقال تبلغ الآفاق في زمن حتى تنتقل إلى المشرق والمغرب، ولكن اليوم يقول الكلمة الآن وتنتقل الآن، تقال الآن وتنتقل الآن، خاصة ونحن في وقت ما يسمى بالبث المباشر، سواء ما ينقل الصورة والصوت أو ما ينقل الصوت أو ما ينقل المقاطع التي يستمعها الناس أو ما يسمى بالبث الحي. فالواجب على الإنسان أن يتقي الله في لسانه، والقنوات تعمل وتخدم، والمواقع سواء مواقع المنتديات أو المواقع الإلكترونية أو مواقع ما يسمى بالتواصل الاجتماعي كالفيسبوك وتويتر وغيرها والواتساب، التي أصبحت الآن تنقل الشيء الكثير من الغث والسمين ومن الحق والباطل، فكونوا على حذر من هذا. إذن شأن العلم والعلماء شأن عظيم، فلهم علامات ذكرناها قبل قليل: يدعون إلى التوحيد ويحذرون من الشرك. إذا دعاة الشرك لا يعتبرون علماء. يدعي إلى السنة ويحذر من البدعة، إذا دعاة البدعة لا يعتبرون من العلماء. يدعي إلى الطاعة والاستقامة، إذا من يبيح للناس المعاصي والمنكرات لا يعتبر علماء. يدعون إلى الجماعة والاعتصام بالكتاب والسنة، إذا من يأمرك بترك الكتاب والسنة والتفرق هذا ليس من العلماء، وإن كان زي العلماء أو شكل العلماء أو طرح العلماء، وإن لبس بشتا أو لبس لباسا يعرف في الناس أن هذا لباس من يتصف بالعلم. لا، ليس عندنا إلا أن لغة العلم هي التي تستمع، ولا يستمع لشكل من يتزيى بزيهم. انتبهوا يا إخوة، هذا أمر مهم جدا، لأن القنوات اليوم امتلأت بأشخاص وبطروحات وأفسدت، فتجد من يدعو لكذا وتجد من ينادي بكذا، وكل هذا مما يخالف. ولكن إذا كنت في ما يرضي الله فأنت على خير، لأن أيضا بعض الناس ممن قد تعلم يجد في تعليم الناس صعوبة. ما هذه الصعوبة؟ الصعوبة أن الناس لهم اتجاه معين، شهوات أو شبهات أو غير ذلك،
يا طالب العلم، إذا كنت تريد دعوة الناس فعليك أن تكون هينا لينا رفيقا غير مداهن في الحق. انتبهوا، حكمة ولكن ليس تركا للحق، لا مداهن، لا، إنما سمحا في تعاملك، طيبا في تواصلك، واضح في طرحك، قوي في بيانك بالأدلة. لا يكون همك رضا الناس، فتجد الناس في اتجاه معين فهو يفتيهم على هذا الاتجاه، لأنه لو قال بخلاف ما يرضي الناس لتركوه. أنت لا تبحث عما يرضي الناس إذا كان في شرك أو بدعة، بين للناس الحق. ألم يتميز العلماء بأنهم هم الذين يقولون كلمة الحق؟ نعم، أي لا يبحثون عما يرضي الخلق، إنما يبحثون عما يرضي الخالق. كن كذلك يا عبد الله، فإن سعيت أن ترضي الناس فلن تكسب رضاهم إذا فقدت رضا الله، فإن الله سيسخط وسيسخط عليك من تبحث عن رضاهم، لأن هذا يغضب الله. ومن أرضى الله رضي الله عنه وأرضى الناس عنه، وإن قال ما يسخطهم، لأن قلوبهم بيد الله لا بيد ملفوظاتك أو كلماتك أو ما يسمعون من أقوالك. فربما تقول ما يرضيهم فيقولون نعم، ويبحث عن ما يرضينا، فيجعل الله في قلوبهم السخط عليك، مع أنك قلت ما يرضيهم وقد أسخطت ربك. أريد بهذا التفصيل أن دائما تراقب الله يا طالب العلم. كن عاملا بعلمك، داعٍ إليه، مستقيما عليه، لا يرى منك الناس شيء وأنت تقول شيء آخر. إياك والتناقض، كن صادقا مع الله قبل الناس، كن صادقا مع نفسك قبل الناس، وانتبه، إن من أصلح ما بينه وبين الله فسيصلح الله ما بينه وبين الناس، ومن اعتنى بصلاح سره سيصلح الله له علانيته. وأكثر من الأعمال الصالحة في خلوتك تحفظ وينشرح صدرك وتوفق في الحياة. وإياك والذنوب الخلوات والفجور في حال خلوتك، فإن الله تبارك وتعالى يعلم السر وأخفى. فكما أنك تعتني بمظهرك وأمرك أمام الناس، ينبغي أن تعتني أكثر عندما تكون في خلوتك مع الله. ولذلك ممن يجعل الله تبارك وتعالى يوم القيامة أعمالهم التي كالجبال تصبح سراب، لأنهم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. فإياك أن تكون ممن يجيد التمثيل أمام الناس وهو بينه وبين الله في خلوته فاجر ماجن فاسق. إياك ثم إياك ثم إياك من هذا الخلق، فإن كنت كذلك فأنت على خطر، وباب التوبة مفتوح. ارجع إلى الله أيها الأخ الكريم، أيها المسلم، أصلح باطنك كما أن لك عناية في إصلاح ظاهرك. هذا هو هدي العلماء الذين تعلمنا منهم وجالسناهم، فكونوا كذلك، كونوا كذلك، كونوا كذلك، تصبحوا دعاة إلى الله تبارك وتعالى،
بمعاملتكم قبل أن تكونوا دعاة إلى الله بأقوالكم. هذا هو العلم. العلم شرف لصاحبه، فلا تهين هذا الشرف. العلم رفعة لصاحبه، فلا تسقط هذه الرفعة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. سمعتم بهذا البرنامج العلمي وأتيتم، هنيئا لكم. هذه الخطوات التي أتيتم فيها لأجل العلم هي طريق موصل إلى الجنة. ما الدليل على هذا؟ الحديث آنف الذكر، وهو: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. يعني إن حصل له شيء وهو في هذا الطريق فهو ضامن على الله أنه طريقه إلى الجنة. في ذهابك، في التعلم، في عودتك، أنت في شرف الجنة. في جلوسك في مجالس العلم أنت في رياض الجنة. ما الدليل على هذا؟ قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق العلم، أي مجالس العلم. العلم الذي يردد فيه قال الله، قال رسول الله. أعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. هذا هو العلم. إن من الناس من يجيد الكلام لكن لا يجيد العمل، لأنه لم يتعلم. ولذلك من تكلم قبل أن يتعلم أتى بالغرائب والعجائب. ولكن عليك أن تتعلم قبل أن تتكلم. فمن تعلم قبل أن يتكلم كان كلامه في فلك العلم وفي ظل الآيات والسنة. وإن كان غير ذلك فتجده ليس له إلا المنامات والخزعبلات والقصص والخرافات التي نسمعها من بعض من تكلم قبل أن يتعلم. ولذلك العلم كله نور، العلم كله خير، فكونوا كذلك والزموا ذلك. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم كذلك. نعم. بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء وبيان من تشبه بهم وليس منهم. وقد بين الله تعالى هذا الأصل. نعم، تشبه بهم وليس منهم. ربما تجده يورد بعض الآيات أو يورد بعض الأحاديث ولكن يفسرها بخلاف الصحيح، فهنا ينفضح. نعم، لأنه تكلم بغير فنه، ومن تكلم بغير فنه أتى بالعجائب والغرائب، وهذا يعرف عند صاحب الفن. ولذلك لو وجدت شخص يتكلم في الكيمياء والفيزياء يعني أمام من لا يجيد الفيزياء والكيمياء لاستغرب من طرحه، ويتكلم عن معادلات ويتكلم عن أشياء، فيصبح
مغرما بهذا المتكلم. ولكن لو هذا الذي تكلم في الفيزياء والكيمياء أمام متخصص في الفيزياء والكيمياء لعلم هذا المتخصص أن هذا جاهل. لماذا؟ لأن كل كلامه غلط. هذا الكلام الذي يتكلم به غلط. كيف عرف أنه غلط وخطأ؟ لأن هذا مما يتكلم به هو، فالمعادلات خطأ والنتائج خطأ وهذا الأمور خطأ. كذلك من تعلم العلم فسمع له رجل يتكلم بلسان أهل العلم فيفسر الآيات القرآنية خطأ، ويؤول الصفات، ويجيز عبادة غير الله، ويفتي بجواز الحلف بغير الله، ويرى أن يستغاث بالمخلوقات كما يستغاث بالخالق، ويسمع منه أشياء شركيات ويسمع منه بدعيات، يعلم أن هذا المتكلم كلامه غير صحيح. عرف ذلك لأنه عرف العلم. ولذلك من تعلم العلم عرف أهله، واعرف الحق تعرف أهله، اعرف الحق تعرف أهله. حتى لو لم تعلم هذا من هو، من خلال طرحه تعرف هذا الطرح وتعرف هذا النفس. فنفس السني سني ونفس الرافضي رافضي، فتعرف نفس هذا وتعرف نفس هذا. نفس المتبع للأدلة يختلف عن نفس المبتدع من خلال طرحه، من خلال إراده. وهذا يبين لك حالة من حال من يتشبه بحال أهل العلم. قالوا وحدته. وبهذا ختمنا الأصل الرابع وهو وحدة المسجد. الأصل الأول وحدة العقيدة، ووحدة الجماعة، ووحدة القيادة، ووحدة المسجد. وإذا كان الناس يرجعون إلى مرجع يستفيدون منه بخلاف لما يضطربوا. الله أكبر.